Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو لي ترانش او موس او شوكولا. حنديرو موس او شوكولا نوار ونزيدو موس او شوكولا بلون. انا شوفوا لو مونتاج حنديرو في هذا لو مول يجي كاري 20 على 20 سنتيمتر ولا هوتور تاعو 5 سنتيمتر. هنا عندنا لو بسكوي او شوكولا خدمنا ديجا اون فيديو. انا خدمت 3 بسكوي، طيبت 2 بسكوي قسمتهم على 3. فوالا هنا خرجوا لي زوج والتروازيام خرجوا لي 2 بياس. فوالا هذا نحطوه في الوسط. فوالا نديرو على حساب الاطار ديالي. وبيان سور عندنا لو سيرو ا 30. انا لو سيرو ا 30 درتو غو نسكافيه. تحبوا ديروه على فاني تقدروا ديروه على فانيا. وبيان سور عندنا لي دو موس اللي حنفوغي بهم لي ترونش تاوعي. عندي موس او شوكولا بلون وموس او شوكولا نوار. الو شوفوا كيفاش خدمتهم. هنا عندنا نوجدو دو موس، عندنا موس او شوكولا بلون ونزيدو نوجدو لا موس او شوكولا نوار. عندي زوج كاسونات، واش درت في الكاسونه الاولانيه سي لا ميم شوز واش درت في الكاسونه الثانيه. هنا حطيت 60 ملل تاع الحليب، زدت لها 75 غرام تاع الكريم فريش ليكيده استعملت هذه، وزدت 65 غرام تاع الجلوكوز. وفي الكاسونه الثانيه درت لا ميم شوز، درت 60 ملل تاع الحليب، زدت لها 75 غرام تاع الكريم فريش توجور نستعمل هذه ليكيد، وزدت لها 65 غرام تاع الجلوكوز. شوفوا دوك هاد الزوج كاسونات نحطهم فوق النار، لازم الجلوكوز يذوب وميم طون دير الغليه. هنا عندي 4 فوي دو جيلاتين. هنايا لي 2 فوي دو جيلاتين كاين اللي نحطها في لاموس وشوكولا بلون، و 2 فوي دو جيلاتين وحده اخرى نحطها في لاموس وشوكولا نوار. الوغ هنايا لازم نديرهم في الماء باش يطراو. هنا عندي شوكولا بلون وعندي شوكولا نوار. دو بريفيرونس ديروا شوكولا دو كاليتي، تقدروا ديروا الامباسادور ولا وجدان ولا تشرو هذيك تاع الميزان. الوغ شوكولا نوار عندي 140 غرام وشوكولا اولي عندي 140 غرام. الوغ هنايا هنا 2 فاي نحطهم هنا نطريهم، ونزيد لي 2 فاي الاخرين نحطهم وحدهم. فوالا نخليهم دو كوتي. شوفوا هنا راني دايره جلوكوزا. فوالا الكاسونات تاوعي نحطهم فوق النار، قلت لكم لازم يدير غليه والجلوكوز تاعي يذوب. فوالا شوفوا معايا، شوفوا هنا داب الجلوكوز ودار معايا الغليه. شوفوا فوالا دوك هنايا لي 2 فوي دو جيلاتين نعصرهم مليح، نحطهم في الكاسونه الاولى ونحرك. ونزيد هنايا لي 2 فوي نحطهم في الكاسرونه الثانيه ونحرك. نقعد نحرك حتى نشوف لي فوي تاعي ما ولاش يبانوا. فوالا كيما راهو هكذا سخون. فوالا كيما راهو هكذا سخون حطيته فوق 140 غرام شوكولا بلون. وزيد حطيت فوق شوكولا نوار اللي قلنا 140 غرام. الوغ شوفوا معايا نحرك حتى نشوف الشوكولا تاعي دابت بيان. فوالا دوك هكذا تولي عندنا صوص او شوكولا بلون. فوالا نحرك. شوفوا نقعد نحرك حتى تذوب الشوكولا نوار. هاد لي موس يجوا بزاف بنان. هنا بور لانستون عندنا صوص او شوكولا كنخلطوا لها لا كريم فريش تولي عندنا موس او شوكولا. هكذا نقعد نخلط حتى نشوف الشوكولا تاعي دابت بيان. فوالا شوفوا هكذا ولات عندنا صوص او شوكولا نوار. هنا لازم لي صوص تاوعي صوص شوكولا نوار او صوص شوكولا بلون لازم يبردوا بيان. انتر طون هنا لا كريم فريش نطلع 150 غرام نديرها بشوكولا نوار ونزيد 150 غرام واحده اخرى نديرها بشوكولا بلون.
فوالا هنا شوفوا معايا لا صوص شوكولا نوار ولا صوص شوكولا بلون راهي بردت بيان. شوفوا كي تبرد تتقال. شوفوا فوالا كيما قلت لكم هنا 150 غرام لا كريم فريش طلعت دو فوا 150 غرام. 150 غرام نديرها في صوص شوكولا نوار و 150 غرام نديرها في صوص شوكولا بلون. الوغ نبداو هنايا نديرو لاموس تاعنا. نحط شويه مع الاول ونخلط. مع الاول نخلط نورمال. فوالا نكمل نحط كاع لو ريست تاع لا كريم فريش. فوالا ونخلط من تحت للفوق. فوالا هنا ولات عندنا موس او شوكولا بلون. فوالا شوفوا لا تيكستور تاعها كيفاش تكون. فوالا دوك نخليها دو كوتي. هنا ندوزو لا موس او شوكولا نوار. نحط شويه من لا كريم فريش بلا صوص شوكولا نوار ونحرك نورمال. فوالا شوفوا دوك هنايا نكمل لو ريست تاع لا كريم فريش. هنا نبدا نخلط من تحت للفوق. فوالا شوفوا لا تيكستور كيفاش تكون لا موس او شوكولا. شوفوا عطيت لكم هاد لي موس بزاف بنانه. فوالا دوك هكذا نديرهم في لابو شادو باش يجينا لو طرافاي ساهل. فوالا هنا درتهم في لابو شادو. الوغ دوك هنا نبداو لو مونتاج. نحكم لو بروميي بسكوي. نحي البابي كويسون. لو بسكوي او شوكولا نحط لكم لو لين. فوالا ندير لو سيرو. هنا نبدا نحط لا موس شوكولا بلون. شوفوا استعملوا بلي بوشادو يا دو بريفيرونس باش يجيكم ميم نيفو. فوالا نمشيها بيان نديرها ميم نيفو. شوفوا هاد لي موس تقدروا ميم ديروهم دون دي فيغينا. فوالا لازم نديروها ميم نيفو. الوغ نزيد لو دوزيام بسكوي. فوالا نحطو بار بياس. فوالا هنا ندير لو سيرو. وهنايا نحط لا موس شوكولا نوار.
لازم ديريه ميم نيفو باش لو غاتو تاعك ما يجيش معوج. كتقطعي الحبات تاع لي طرونش يجيو بيان مستفين. شوفوا الثروازيام بيسكوي لازم تقلبوه. بس ابان برك. ابانا ما تزيروش بزاف. هنا لازم نخليو 2 à 3 ملم باش نحطو لا كريم شونتيي. انا لا كريم شونتيي وجدتها، انا طلعت في البيتران، طلعت 100 غرام دو كريم ليكيد. كي طلعت لي بيان زدت لها 40 غرام تاع لو سكر كلاص. طلعتها بيان حتى شدت روحها. هنا لازم لو غاتو يكون ميم نيفو. فوالا. هنا كيما قلت لكم طلعت لا كريم شونتيي ليكيده، استعملت هديه. فوالا نحطها. فوالا ندير اون بتيت ديكوراسيون. فوالا. هنا شوفوا اللي عندها هاد لا ريغل تاع لي موتيف ولا تستعمل هدايا، بلي ما عندهاش دير بالفرشيطه. ونديرو اون بتيت ديكوراسيون. استعملت هذه العريضه، اللي تجي شابه. فوالا كيما راهو هكذا. دوك لازم نبيتو في كونجيلاتور. توجور نقول لكم لي موس اللي يكونوا فيهم لا جيلاتين دو بريفيرونس بيتوهم في كونجيلاتور باش لو غاتو تاعنا يشد بيان روحو ونقطعوا لي طرونش تاعنا يجيو متحوفين. الو هكذا كيما قلت لكم نبيتو في كونجيلاتور، وغدوه ان شاء الله نقطعوا لي طرونش موس وشوكولا. فوالا شوفوا معايا بيتو ليله كامله باش يجينا ساهل كي نقطعوا لي طرونش تاعنا. شوفوا لي غاتو تاعكم باش يجيكم متحوفين، لو غاتو تاعكم يكون بيان كونجلي. الو هنا نديمولي لو مول تاعي. هنا نحي لو كارطون. هنايا ندير شويه بشانيمو باش نقدر نديمولي لو مول ديالي. بسم الله. كي ديموليو لو مول تاعكم روحو غير بالعقل. فوالا روحو غير بالعقل ديموليو. فوالا دوك هكذا. شوفوا نحوه من تحت. احكموا موس يكون قاطع بيان. هنا نحي لي كوتي. بسم الله. فوالا. وكي تقطعي توجور مسحي الموس تاعك وعاودي سخنيه بشانيمو. واللي ما عندهاش شانيمو تسخنو فوق الفورنو. فوالا اشاك فوا سخني الموس ديالك. هنا نقطع في النص، ندير على حساب لو كارطون تاعي. فوالا شوفوا كي يكون جامد لو غاتو تقدروا تتحكموا فيها. لازم نسخن الموس تاعي.
هنا نبدا نقطع في الوسطى. فوالا نبدا نقطع لي بياس تاوعي. دائما الموس تاعكم تمسحوه وتسخنوه شويه بالشاليمو كما قلت لكم. اللي ما عندها الشاليمو سخنوه فوق الفرنو. فوالا هنا نحي الكوتي هنايا. شوفوا كيفاش يجي متحوف. فوالا شوفوا لا موس شوكولا بلون نورمالمون يتبان لكم لا موس شوكولا بلون لو بسكوي من بعد لا موس شوكولا نوار. فوالا فوالا دوك هكذا نكملهم كامل نقطعهم لي طرونش. بيان سور الموس تاعكم توجور تمسحوه وتسخنوه شويه باش تقطعوا لي طرونش تاعكم. لو غاتو لازم يكون جامد. فوالا لا ريسيت دوجوردي اللي درناها معكم لي طرونش درناه بدو موس او شوكولا. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. à la prochaine.